السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي هذيك الاحوال مزيان. الوغ اليوم جيت ندير لكم اون فيديو على واحد الموضوع اللي كيسولوني عليه الناس بزاف. الصراحه كيوصلوني بزاف ديال الميساج بريفي بويسك الناس دابا لي نوفو كانديدا كيدفعوا لا بروسيدور كومبوس فرانس ديال بروشين rentrée universitaire. Et voilà, par cette occasion, je reçois beaucoup de messages concernant plusieurs thématiques. Mais la thématique, bien, le sujet qui est le plus important, ou le à travers cette vidéo, c'est le sujet des IAE. Alors, كاين بزاف ديال الناس كيجيو يسولوني على لي IAE، شنو هما لي IAE، واش نقدروا نتقبلوا فيهم ولا لا، شنو les critères de sélection, un tas de questionnements que je reçois. Et voilà, j'ai décidé de faire une vidéo pour que je puisse répondre à ces questions-là. Voilà. Alors, je nomme les IAE. Les IAE, en fait, c'est des écoles de management qui sont publiques, qui connaissent l'université. Et voilà, ils ont été créés afin de concurrencer les écoles privées. Voilà, les écoles de management ou bien les écoles de commerce privées. Alors, إلا بغيت نعطيكم مثال بحال الشكل ديال لو ان سي جي في المغرب، ولا ليس كا او، ou bien l'école محمدية لي زانجينيور. هادو سي دي زيكزامبل ديال دي زيكول بوبليك اللي كاينين في المغرب. ولا كاين عاوتاني في المغرب حتى لينسا، ليكول ناسيونال دي سيونس ابليكي، كاينه لينسام، كاينه لينسا، لينسام، لينا، كاينه لينا، ليكول ناسيونال ابليكي جو بونس. مع الصراحه مابقيتش عاقل على لابغابياسيون، مي هادو سي دي زيكزامبل ديال دي زيكول بوبليك اللي كاينين في المغرب، باش نقربكم شويه من ليكزامبل ديال لي. الوغ الا قلتي شي واحد كيقرا في لي اون فرانس، راه بحال كيقرا في لو ان سي جي ولا لينسا ولا لينسام ولا لينا ولا ليمي بحال هكا، ولا ليسكا او. ديكو سي دي écoles, c'est une école publique l'IAE. Et y a pas que l'IAE en fait. Alors غادي نهضر على هاد القضيه juste après. Concernant l'IAE, voilà, donc كيف قلت لكم ما تخافوش، راه سي دي écoles publiques، يعني ماشي غادي تخلصوا لي فري دونيفرسيتي عاديين. اي نقدر نقول لكم بلي l'IAE سي احسن حاجه تقدر تقرا فيها، parce qu'ils ont une très bonne réputation. Et voilà, ماشي اي واحد كيقدر يدخل لهم حيت لا بروسيدور دو سيليكسيون صعيبه. Plus, يعني en comparaison avec l'université, c'est pas la même chose. Voilà. Où les IAE sont présentes sur l'ensemble du territoire français، يعني تقريبا في كاع المدن. كاينين دي فيل ما فيهمش، واخا كاينين دي بتيت فيل فيهم ودي بتيت فيل ما فيهمش. بحال دابا انا كاين في لو مون، لو مون ما فيهاش لي. ابخي كاينه باغ اكزومبل شارتر ما فيهاش لي. بيسانسون حتى هي ما فيهاش لي. روان حتى هي ما فيهاش لي. كنحاول نتفكر شي مدن صغار ما فيهمش لي. فالنسيان ماشي فالونس اللي كاينه في لو سود. فالنسيان كاينه في الشمال، في لو نور حدا ليل، ما فيهاش لي. كاينه Arras, c'est une petite ville près de Lille, entre Lille et Amiens. حتى هي ما فيهاش لي. فوالا دوكو المهم نحاول نعطيكم كلكو فيل اللي ما فيهمش، مي ابار سا راه فيهم لي زوتر فيل فيهم لي زي يعني تقدروا تدفعوا ليهم بيان سور. ابخي بالنسبه للبروسيدور ديال الكانديداتور، نورمالمون كتدفعوا باغ كومبوس فرانس، باسكو بويسك سي دي زيكول بوبليك. دوكو كتدفعوا في كومبوس فرانس في لو باني دو فورماسيون ديالكم. و فوالا اللي نعاود نوصيه هو انكم قبل ما ديروا لو باني دو فورماسيون، essayez de voir les prérequis bien évidemment. ou voilà, حاولوا تصيفطوا des emails les responsables de formation, comme ça vous allez recevoir des informations
fiable et à jour. حيت parfois واخا كتدخلوا لو سيت ديالكم لو سيت ديال l'université ولا لو سيت ديال كامبوس فرانس les informations ما كيكونوش à jour parfois. Voilà. بالنسبه لي زيميل اللي تصيفطوا لي ريسبونسابل دونك essayez de présenter vos motivations يعني كيكون حتى يعني ماشي غير ميل باش تسولوا على لي prérequis non. Alors votre dossier sera étudié par une commission pédagogique. Du coup, essayez un peu même de présenter vos motivations, de présenter un petit peu votre parcours et voilà, de demander les prérequis. واش كيطلبوا شي تيست d'anglais, واش كيطلبوا le SIM, انا نهضر على هادشي tout à l'heure. واش كيطلبوا le TCF B2, B1, le DELF, le DALF. Du coup, voilà. C'est un ensemble d'informations que vous devez connaître. Et بالنسبة لي أنا وزعما la chose que j'ai fait c'est que j'ai contacté les responsables de formation comme ça j'ai pu avoir des informations fiables et à jour bien évidemment باش تشوف هاد الوقيته ديال شهر 12 كيكونوا كيبدلوا بزاف د الحوايج في البروسيدور بزاف ديال لي كونديسيون كيقدروا يتبدلوا فوالا ابخي بالنسبه لي زي او مادام كنهضروا على البروسيدور دو كانديداتور نورمالمون puisque la sélection est un peu intense يعني ماشي بحال لا فاك كتكون une sélection de dossier plus entretien de motivation ماشي بحال لا فاكولتي ولا لا فاك العاديه كتكون غير sélection sur dossier c'est bon non في les IAE ça diffère un petit peu et voilà c'est ce qui fait la différence entre l'IAE et l'université ou chose qui fait que l'IAE شي حاجه مزيانه وعندها une bonne notoriété و une bonne image يعني حيت ماشي اي واحد يقدر يدخل لها فوالا دوكو قلت لكم بالنسبه لي زي في بروسيدور سيليكسيون غالبا كيطلبوا لكم سوا ان تيست دونغلي ou le SIM. Alors le SIM là, le SIM c'est quoi le SIM بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش c'est le score IAE message. Alors le score IAE message c'est un test كيطلبوه لكم l'IAE بالنسبه للناس اللي في المغرب راه كيدوزو في HEM ولا HEC صراحه مابقيتش عاقل وحده فيهم واش HEM ولا بعدا في الرباط كيدوز في HEM في كازا جو سي با يمكن واش هو HEM المهم كيدوز في ان سونتر دو باساسيون كيكون داير 300 درهم alors c'est 30 euros ici en France et voilà كتسجلوا في une session بحال TCF يعني كتعزلوا اون سيسيون ديال مارس ولا افريل ولا على حساب فوقاش غتكون كتسجلوا فيها وكتمشيو كدوزوها ابخي لو ريزولطا كيوصلكم باغ ايميل ماشي بحال التي سي اف كتمشيو تجيبوا الريزولطا من الانستيتو فرونسي نو بور لو سيم كتكونوا عاطينهم الايميل ديالكم الوغ هما كيستعملوا داك الايميل وكيصيفطوا لكم فيه لو ريزولطا ديال لاتيستاسيون ديال لو سكور اي ميساج ديجا سكاني غير كتخرجوها وصافي. Alors, le score et un message, nous qui qu'on fait. Ouais, c'est un test qui n'est pas facile parce que grâce à une bonne préparation, qu'on fait 4 rubriques. La rubrique du français, il y a des questions dans le français ou l'anglais. qu'on voit normalement comme le QCM. Il y a français, anglais, culture générale et raisonnement logique. Voilà, du coup, 4 rubriques. Il faut une bonne préparation باش تقدروا تمشيو دوزو لو سيم. كاينين تقدروا تبريباريوه في يوتيوب كاينين دي زوفراج بحال لا بيبل ديال لو سكور اي ميساج الصراحه جبونس هي اللي معروفه بزاف. فوالا المهم اللي نوصيكم عليه هو انكم الا كنتو غادي دوزوه تقيدوا في اون سيسيون تكون شويه بعيده باش تقدروا تبريباريو على خاطركم و حاولوا تبريباريو مزيان سواء اشتي هذاك لو ليف داك لوفراج ديال بريباراسيون ديال السيم يقدروا يكونوا دي زوفراج اون لين يوتيوب اوسي سا ايد بوكو كوم سا بريباريفو بيان وسيروا دوزوه. ابخي بالنسبه لو سكور ديال لو سيم حيت كيكون فيه ان سكور بيان ايفيدامون سا ديبون كاينين دي زيا اللي كيقولوا لكم راه خاصكم واحد لو سكور ديال 170 مثلا ولا سكور ديال 200 ولا سكور ديال 180 سا ديبون على حساب. كاين اللي بحال السكيل ديال التي سي اف كاين اللي كيقول لك جيب بي 2 كاين اللي كيقول لك غير من كاين اللي كيقول لك في التي سي اف مثلا جيب 450 الفوق كاين اللي كيقول لك جيب غير بي 2 نفس الشكل في لي زيا كاين لي زيا اللي كيقولوا لك
السيم خاصك تجيبو بواحد تال و تال سكور، تكون جايبو من يعني من داك السكور الفوق، او لا كيقول لك جيب غير السيم وصافي. ابخي هما كيتريتيو الدوسيي وكيشوفوا على حساب كلشي. فوالا ابخي كيكون لو تيست دونجلي. لو تيست دونجلي نورمالمون سا ديبون دي دومين. بحال دابا انا كنت داير ماركتينغ، فاش العام اللي فات درت ليا دو كون، دوكو كنت داير ماركتينغ، وهما الصراحه ما كانوش طالبين ليا لونجلي، كانوا طالبين غير تي سي اف بي 2. والسيم ما دفعتش به باسكو سيتي اون اونتري اون ماستر 2. Le CIM est demandé pour une entrée au Master 1. Et voilà, normalement j'étais accepté, mais moi, زعما باش نعاون الدوسي ديالي j'ai passé le TOEIC pour valoriser mon dossier. Du coup, n'hésitez pas vous aussi à passer des certifications, soit TOEIC, soit TOEFL, soit l'IELTS, comme ça pour valoriser votre dossier. Sinon, il ما عندكمش, ce que je vous conseille de faire, c'est lorsque vous allez contacter les responsables de formation, essayez de leur poser une question de telle sorte que يعرفوا انكم يعرفوا les responsables يعرفوا انكم ما عندكمش مثلا واحد لو تيست، او لا vous ne pouvez pas passer un test، مثلا ما عندكمش الوقت باش دوزو، ولا لا بروسيدور باس فيت مثلا، اي عندكم واحد لا سيرتيفيكاسيون اون لين الموك مثلا، ولا شي درتو مثلا دي كور دو لونغ في واحد لو سونتر وعطاكم اون اتيستاسيون، تقدروا تسولوا لي ريسبونسابل بيداغوجيك واش تقدروا تدفعوا بهذوك لي اتيستاسيون اللي عندكم اوتر كو لو توييك ولا لو توفل ولا الايلز، ولا على حسب شنو، ولا كاين واحد لو تيست سميتو تاج ماج. تاج ماج هادو كلهم سيتي تيست كيطلبوهم لي زي او ولا لي انستيتيو ولا لي زيكول بوبليك، باسكو سيتي تيست بسيكولوجيك، و سيتي تيست ديال المونطال كتخدم فيهم المونطال ديالك. فوالا دوكو الا عندكم دي سيرتيفيكاسيون اون لين، حاولوا حتى هما تسولوا لي ريسبونسابل بيداغوجيك باغ ايميل واش مطلوب، واش زعما مقبولين ولا ما مقبولينش، اوتر كو لو توييك ولا لو توفل، كوم سا باش تعرفوا، باش الناس اللي عندهم دي سيرتيفيكاسيون اون لين غير يدفعوا بهم. الناس اللي ما عندهمش و فوالا بغاو يدوزو، انا الصراحه كنصحكم انكم من الاحسن دوزو التوييك ولا التوفل ولا الايلز، comme ça pour mieux valoriser, parce que vous savez c'est des tests qui sont reconnus à l'échelle mondiale. Voilà, après il y a عندكم des certifications زيدوهم، ماشي ما تزيدوهمش، يعني اي حاجه qui va jouer en votre faveur زيدوها في الدوسي ديالكم، هادشي غادي ننصحكم. فوالا هذا بالنسبه للو سيم، حيت هو داخل في بروسيدور د سيليكسيون ديال لي زي، حيت كي دي اي او فورسيمون غادي تلقى السيم مطلوب في بروسيدور د سيليكسيون، وغالبا probablement la fort probable que vous allez trouver aussi un test d'anglais qui est demandé. Voilà, parfois vous pouvez trouver même un test d'espagnol ou un test de la langue allemande par exemple, mais انا قلت لكم على حساب اللي كنتو دايرين شي فورماسيون تكنيك، راه جو بونس با غادي يطلبوا لكم هاد لو سيم وهاد الشيء هذا. ملي كتكون اون فورماسيون ماناجيريال، ماناجمنت، ماركتينغ، كوميرس انترناسيونال، ريسورس هيومين، لوجيستيك، voilà, c'est des domaines qui demandent un peu de la communication et un peu de réflexion. Du coup, voilà, كيطلبوا لكم هاد لي تيست بحال هكا. الوغ بالنسبه بزاف ديال الناس عاوتاني كيسولوني كيقولوا لي راه عندنا ان تيل دوسيي مثلا، جبت هاد لي نوت، واش نقدر نتقبل ما نتقبلش. الوغ بالنسبه للقضيه ديال انكم تقبلوا في لي سي ولا ما تقبلوش، راه ça ne dépend pas juste ديال ان سول كريتير، مثلا لو تيست اف جبتي فيه سي 1 ولا سي 2 راك صافي غادي تقبل، نو سا سباس با كوم سا. ماشي غير في ليا راه في كاع لي زونيفرسيتي ديال لا فرنسا كامله il ne se passe pas juste sur un seul critère. كيشوفوا لو دوسيي دون سا غلوباليتي، كيشوفوا اول حاجه لي نوت ديالك. يعني نقدر نقول لكم الصراحه انه لي نوت هما اللي يقدروا يكونوا كياخذوا لو بلو غرو كويفيسيون في هذاك البروسيدور دو سيليكسيون. لي نوت سيرتو في لي نوت في لي ماتيير دو سبيسياليتي كيشوفوكم شحال جايبين صراحه، كتشوفوا لا ليتر دو موتيفاسيون ديالكم. داكشي علاش انا جو بونس دون اون اونسيين فيديو جافي كونسيي انكم تاجوتيو اون ليتر دو موتيفاسيون اوتر كو سيل اللي كتكون تحت لي فورماسيون. اصلا هذاك اللي كتكون تحت لي فورماسيون سي با اون
C'est pas une lettre de motivation, c'est juste un petit paragraphe pour montrer voilà ses intentions. نقدر بالنسبة ليا. Mais il a بغيتو تبوستيو votre candidature. Alors غادي تمشيو لبلاصة بلا ديال mes diplômes. Vous allez ajouter une nouvelle rubrique que vous allez nommer lettre de motivation. Et vous allez écrire une bonne lettre de motivation avec des arguments bien fondés et bien justifiés. وغادي تزيدوها تما وإلا بغيتو كاع يعني تماكسيميزيو لا كانديداتور ديالكم انكم تقدروا ديروها حتى بالانجلي. vous pouvez la traduire ou vous pouvez l'écrire en anglais ou تاجيتيوها بالفرنسي بالانجلي. le CV ديالكم aussi خدموا عليه مزيان parce que l'IAE c'est pas forcément le même cas pour la faculté زعما la fac العاديه لحقاش لا فاك كتبقى شويه تيوريك واخا هكاك. l'IAE c'est plus professionnel, c'est plus technique, plus professionnel. يعني ملي كتدفع ليا كيشوفوا لك في السي في ديالك اول حاجه لي زيكسبيريونس برو، عاد كيدوزوا لي فورماسيون يعني حاجه مهمه. وكيشوفوا لي سونتر دانتيري، كيشوفوا عاوتاني لي رياليزاسيون ديالك، كيشوفوا واش كنتي داخل في شي اسوسياسيون لا في اسوسياتيف اي تو، بحال تقول داخل شي اونتربريز. كي اناليزيو لك داك لو سي في ديالك بحال داخل شي اونتربريز تخدم. فوالا الا درتي دي ميموار، الا درتي دي ستاج، خدمتي يعني essayez de valoriser هذاك الشيء اللي درتو في لو سي في ديالكم و donner une grande importance à tout ce qui est professionnel. احسن. après كيشوفوا عاوتاني لو تي سي اف بيان ايفيدامون شحال جبتو فيه، هذه حاجه باينه. كيشوفوا لو طويك، لو طوفل ولا الايلز واش دوزتي ولا ما دوزتيش. ابخي الا دوزتيه راه كيشوف، الا كانوا طالبينه ودوزتيه كيشوفوك واش جبتي لو نيفو روكي. الا ما كانوش طالبينه ودوزتيه راك سا ريست كوميم واحد لو بوين، يعني واحد لو بوين زايد في السي في ديال في لو دوسيي ديالك. و فوالا سا بو te différencier بالنسبه لي زوتر كانديدا. فوالا كيشوفوا عاوتاني لونتروتيان كامبوس فرانس. هذاك لونتروتيان اللي كدوز افيك لو كونسيي ديالك، لافي سكاك اللي كيعطيك لو كونسيي ديالك اسويت ا لونتروتيان كامبوس فرانس، حتى هو كيشوفوه بيان ايفيدامون. خصو يكون عندك ان افي فافورابل، وغالبا كيكون ان افي فافورابل سوف كي الا كنتي ما عارف والو كاع. فوالا دونك essayez de travailler على هذاك l'entretien. الصراحه ما كيكونش صعيب، راه ساهل. Et du coup, c'est juste des questions de motivation, de projet professionnel, de projet d'études. Pourquoi choisir les formations اللي درتي. يعني les motivations ديالك en général. يعني شي حاجة اللي ساهلة الصراحة. Il faut juste une bonne préparation et donner de bons arguments. Voilà. و essayer فاش تكونوا كتدفعوا سواء لي زي سواء لي hors des IAE، حاولوا ديروا des formations يكونوا cohérents avec votre ancien parcours et avec votre projet ou avec votre objectif futur. يكون عندهم le même projet professionnel. احسن. parce que voilà ملي كتدفعوا plusieurs formations كل وحده عندها un bon projet d'études ولا un bon ولا عندها كل وحده عندها un projet professionnel بوحدو. alors là تكون واحد une confusion soit في l'entretien campus France ملي كدوزو avec le conseiller، يعني كيبدا يسولك كيقول لك علاش نتايا دفعتي بليزيور دومين وكل دومين عنده لي ديبوشي ديالو، كتحاول كتصعب عليك لا جوستيفيكاسيون. دونك فوالا من الاحسن تشوفوا لو دومين ديالكم ولا لو كورسوس ديالكم اونتيريور وحاولوا تتبعوه، وكم سا يكون عندكم ان بون بروجي بروفيسيونيل و ان بون بروجي ديتود كي كوهيرون. و فوالا ما تصعبش عليكم لا جوستيفيكاسيون من بعد، ويكون ان انشينمون حتى في لو دوسي ديالكم. يعني هذاك اللي غادي يشوف الدوسي ديالكم ابري ملي تدفعوا لي زي او ولا اور دي زي او، مي بلو بريسيزيمون لي زي او بويسك سي نوتر سوجي. الوغ ملي هذاك اللي غيجي يدير لك ليتود دو دوسي ديالك خصو يشوف واحد لونشينمون. يعني انت بديتي بواحد لا فورماسيون وانت جاي وغادي في واحد لا لوجيك اي tu connais ton objectif انك باغي توصل لواحد لو ميتي، واحد لو طرافاي باغي تخدم ليه من بعد، باغي تخدم فيه من بعد واحد لو بوست كي اون كوهيرونس افيك طون باركور. ماشي انت بادي بواحد لو دومين في شكل وفي الاخر tu vas terminer avec un autre domaine ولا avec un métier qui n'a aucune relation avec ton cursus. Voilà. Essayez aussi de joindre des lettres de recommandation.
داكشي اللي درت حتى انا الصراحه. جافي 3 lettres de recommandation de la part de mes enseignants في les domaines de spécialité, في les matières de spécialité, voilà, في marketing, management et je pense كانت عندي marketing, management et études de marché. Parce que moi كيف قلت لكم دفعت marketing في l'IAE de Caen. Du coup voilà, j'avais cherché كانوا الصراحه كانوا عندي de bonnes notes ou voilà pour justifier حتى هذوك les notes اللي كتجيب. يعني essayer de demander des lettres de recommandation من عند les profs ولا من عند responsable de formation ديالكم. Comme ça vous allez booster votre candidature حتى هما كيعاونوا الصراحه. Voilà. Du coup هادشي اللي تقدروا تلعبوا عليه en gros. يعني pour récapituler, لعبوا على le CV ديالكم, لعبوا على la lettre de motivation ديالكم, لعبوا على les certifications ou les langues يكون عندكم. يعني كل ما درتو دي certification يكون حسن. soignez votre candidature, حاولوا ما ديروش الاغلاط ملي تكونوا كتدفعوا ملي تكونوا كتكتبوا في la lettre de motivation parce que c'est vraiment bien vu par les IAE. يقدروا في اليونيفرسيتي, يقدروا في لافاك, يقدروا يغمضوا عينيهم, مي ملي كتكون دافع الIAE راه كتكون كتلعب في واحد النيفو بلو. الIAE راه ماشي ساهله, دوكو كتطلع النيفو بزاف. يعني essayez bien de soigner votre candidature. Ou voilà, après les IAE ملي تساليو, ملي كيديروا لكم سميتو ليتود دو دوسي ديالكم, غالبا كيكون ان اونتروتيان ماشي بحال لافاك. يعني كيديروا لكم غير سيليكسيون سور دوسي ابري صافي كيقول لكم سي بون واش اكسبتي ولا ريفوزي. نو في لي IAE كنقولوا كيكونوا جوج ديال التغربيلات. كتكون التغربيله الاولى فيها سيليكسيون سور دوسيي, وهي اللي كتكون الصراحه صعيبه باسكو كيكونوا بزاف ديال لي كونديدا دافعين معاك. و فوالا تما فين الا ما كانش عندك ان بون دوسيي, يعني الصراحه صعيب شويه دوز من ديك المرحله الاولى. الا كان عندك ان بون دوسيي وقنعتيهم ودزتي وصيفطوا لك ان ايميل قالوا لك بلي راه فوزافي ايتي بري سيليكسيوني بور لونتروتيان, ديك الساعه راه كتكون دزتي اون غروند ايتاب وكيبقى لك لونتروتيان ديال الIAE ساهل بحال كومبوس فرانس تماما. انا الصراحه فاش دفعت الIAE كنت تهزيت في بري سيليكسيون و دوزت لونتروتيان. جافي باسي ان entretien téléphonique avec le responsable de formation. Et là je vais partager avec vous mon expérience في هاد القضيه هادي. Alors j'avais reçu un appel téléphonique. L'entretien était simple, il a duré 11 minutes. On n'a pas عقل. C'est comme si c'était hier. 11 minutes sur le téléphone. Et j'avais des questions genre présentez-vous, pourquoi avez-vous choisi l'IAE de Caen, parce que moi j'avais postulé l'IAE de Caen. Du coup voilà, pourquoi avez-vous choisi l'IAE de Caen, pourquoi avez-vous choisi le master marketing, quel est votre projet professionnel. ابخي ملي جاوبت على هاد لي كيسيون هادو دازت معايا لواحد ليطاب وحده اخرى ديال نقدروا نقول لكم كولتور جينيرال. قالت لي يعني دي كيسيون كي نون كون ريلاسيون افيك لا فورماسيون. قالت لي باقي عاقل. قالت لي est-ce que vous lisez un peu. قالت لي donnez-moi le titre du dernier roman que vous avez lu. قالت لي est-ce que vous partez au cinéma. Quelle est la dernière fois que vous étiez parti au cinéma et avec qui. وضحكتني واحد اللحظة قالت لي est-ce qu'il fait beau chez vous. Vous êtes de quelle ville. Voilà يعني صراحة c'était plus un échange qu'un entretien et c'était plus facile. Bon c'est normal, ça suscitait quand même une bonne préparation حيت في la première partie ديال l'entretien ديالي سولتني على دي كيسيون يعني كيف كنقولوا في الصميم. قالت لي شنو هي علاش باغي تعزل الفورماسيون, علاش الماركتينغ, بريزونتيفو, كيل سون تي كاليتي. انا جو مو سوفيان دابا. قالت لي كيل سون تي كاليتي اي كيل سون تي ديفو. يعني لا بروميير بارتي دو لونتروتيان جو بونس سا دوري شي 6 مينوت. حتى انا الصراحه في لي ريبونس ديالي كنت بريف كونسي اي بريسي. يعني حتى نتوما ننصحكم بهذه القضيه ملي يكون عندكم ان entretien سوا في كومبوس فرونس سوا في l'IAE. essayez d'être concis et précis في الجواب ديالكم وتمشيو ديريكت
لصلب الموضوع. ديكو فوالا ما تبقاوش تدوروا على الجواب. ديكو انا فاش كنت كتسولني مثلا كتقول لي بوركو افيفو شوازي سيت فورماسيون، انا ديجا بريباريت قبل علاش شوازيت هذيك لا فورماسيون. ديكو اون دو 3 ليني كنقول لها علاش شوازيت ديك لا فورماسيون. فوالا ما كنطولش الهضره بزاف، حيت عاوتاني كل ما طولتي الهضره كل ما كيدخلوا معاك في لي ديتاي. ابخي جو بونس داز شي 6 minutes 7 minutes j'avais répondu sur toutes ces questions. Voilà. Et هي فاش دازت معايا la deuxième étape ديال l'entretien ديال la vie quotidienne un peu. Elle avait essayé de voir la vie ديالي à travers les questions اللي عطاتني. واش كنخرج، واش كنمشي للسينما، واش كنخرج، واش كنقرا شويه، حيت راك عارف لو دومين دو ماركتينغ خصك تكون بوليفالون، خصك تكون اوفير سور بليزيور دومين. يعني انا صراحه ما توقعش انها تسولني دوك لي كيسيون على لو سينما وعلى لو ليفر ولا واش كنتفرج في افلام ولا لا، واش كنسافر، واش شنو لو سونتر دانتيري اللي عزيز عليا. دونك جيتي ان بو بيرتيربي في الاول باسكو ما بريباراسيون ايتي بارتي سور تو سكي formation et tout. Mais voilà, après j'ai su comment répondre à l'aide les questions de Khoren. Ou voilà, ça s'est bien passé. Ou le lendemain, je pense le lendemain, j'avais reçu un email comme quoi j'étais accepté. Et j'ai reçu l'attestation d'acceptation. Ou l'espace Campus France, que je suis accepté. Ou j'ai reçu, comme quoi j'ai reçu une acceptation hors Campus France. Voilà. Parce que l'IAE de quand كانت فيها procédure parallèle. نقول لكم واحد القضيه لي زي او كاين اللي كيكون فيهم بروسيدور باراليل شنو هي انك كتدفع اون ميم طون في كومبوس فرانس و اون ميم طون كتدفع في ليا. فوالا كومبوس فرانس كتدفع الدوسي ديالك نورمال. ابخي كتكون عندك اون دوزيام كانديداتور خاصك ديرها في اي كانديدا. شنو هي اي كانديدا بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوهاش؟ سي لا بلاتفورم ديال لونيفرسيتي اللي كتدفع فيها ديريكتوم. يعني كتمشي كتدخل السيت ديال لونيفرسيتي وكتدخل كتمشي لا روبريك جو كانديدات لشي فورماسيون واحد. يعني لا بلاتفورم سميتها اي كانديدا. تقدر اي يونيفرسيتي عندها بلاتفورم ديالها سميتها اي كانديدا. باغ اكزومبل لو مون غادي تكتبوا اي كانديدا لو مون وغادي يطلع لكم لا بلاتفورم. vous allez créer un compte et vous allez insérer des données وفي الاخر vous allez choisir la formation ديالكم و vous allez يعني بحال شكل كومبوس كتعزلوا لا فورماسيون وكتسكانيو لي دوكيومون وكديروا سوميتر ما كانديداتور وكتسناو لو دوسي ديالكم يتاتوديا باغ اون كوميسيون بيداغوجيك. يعني سي لا ميم شوز. كاينين دي زي او اللي كيقول اللي كتدفعوا لهم غير في كومبوس فرانس صافي وكتهناو. كاينين دي فورماسيون اللي كيطلبوا لكم هاد بروسيدور باراليل. الوغ بروسيدور باراليل ملي كتبغيو تدفعوا راه كتلقاو واحد اللعيبه في الجنب ديال لا فورماسيون بلو جون كتلقاوها، اولا ملي كتكليكيو على لي زانفورماسيون على ديك الفورماسيون في كومبوس كيطلع لكم من التحت cette formation nécessite une procédure parallèle. Du coup راه باينه غير comme son nom l'indique elle est parallèle. Du coup كتدفعوا في كومبوس فرانس اي كتمشيو كتدفعوا في اي كانديدا ديال ديك اليونيفرسيتي اللي ولا اللي نتوما دافعين ليها. جينيرالمون كتلقاو لو ليان بروسيدور ملي كتكون عندكم اون بروسيدور باراليل في كومبوس فرانس. ديجا ملي كتبغيو تعرفوا لي زانفورماسيون على ديك الفورماسيون راه كتلقاو لتحت لو ليان ديال هذيك البلاتفورم اي كانديدا فين غتدخلوا ديروا الكانديداتور ديالكم. وراها ساهله سي با فريمون ديفيسيل في هذيك اي كانديدا. يعني ما تخلعوش ساهله كتدخلوا كتكرياو ان كونط. جو بونس كو سي فاسيل كاع حتى على كومبوس فرانس سي فريمون تري فاسيل. فوالا دوكو داكشي اللي كتسكانيو في كومبوس فرانس هو نيت اللي كتسكانيوه في هذيك لا بلاتفورم اي كانديدا ديالكم و vous soumettez votre dossier. دوكو ملي كديروا هاد العمليه هادي كتسموا انكم درتو اون بروسيدور باراليل، انكم دفعتو في كومبوس وانكم دفعتو في اي كانديدا. سينون الا ما درتوش هاد القضيه هادي vous allez recevoir un refus حيت ما احترمتوش هاد القضيه ديال بروسيدور باراليل حيت كتكون اوبليغاتوار. فوالا هادشي اللي كاين. ابخي قلت لكم قبيله كاينين دوطخ سيتابليسمون بوبليك اوتر كو ليا كاينين في فرنسا. هي الصراحه ليا اللي معروفه بزاف. ما كاين اوسي بحال دابا في مونبوليي كاين ايكول مونبوليي ايكول دو ماناجمنت دو مونبوليي. لا هي ماشي ليكول انستيتو يا ربي انستيتو دو ماناجمنت دو مونبوليي اي ام ام هذا بوبليك. كاين في نيس واحد الانستيتو واحد اخر حتى هو
بحال ليا صراحه مشات لي السميه ديالو. انا غادي نقلب لي زانستيتيو هادو اللي بوبليك واللي بحال ليا، غادي نقلب على السميات ديالهم وغادي نحطها لكم في اللين ديال الديسكريبسيون لتحت. حتى هما سي دي زيكول ou bien سي دي انستيتيو، سي دي انستيتيو كي سون بوبليك اي ما كتخلصوا فيهم والو. ونقدر نقول لكم انهم عندهم لا ميم فالور ديال ليا بلوز او موان. صراحه كتبقى ليا هي احسن حاجه، مي سا نوبيش انكم الا ما درتوش ليا مثلا تقدروا تدفعوا في هاد لي زانستيتيو هادو. حتى هما كتكون فيهم القرايه الصراحه ما سهلاش وكيكونوا صعاب في لا سيليكسيون، حيت راكم عارفين اي حاجه كتكون انستيتيو ولا ايكول كتكون صعيبه، سيرتو ملي كتكون بوبليك. حتى ليكول لي سيكول بريفي راه دغيا كيقبلوا، واخا كتسمع ايكول بريفي ولا ايكول دو كوميرس راك عارفين هادوك ils ont un but lucratif. كيجيو كيكون الدوسي ديالك عيان لا علاقه كيقبلوك حيت خاصهم الفلوس. ماشي بحال ملي كيكون ان انستيتيو بوبليك ولا اون ايكول بوبليك راه كتكون صعيب. شوفوها في المغرب مثلا باش تدخل ليمي ولا باش تدخل لينسا ولا باش تدخل لينسام ولا باش تدخل لو ان سي جي ولا باش تدخل لهداك ليكول ديال لينيم هادو كاملين سي دي زيكول بوبليك صعاب تدخل ليهم. اديكو راه سي لا ميم شوز هنايا في لا فرنسا. دوكو فوالا كاين ليا ميم انستيتيو مونبوليي دو ماناجمنت، كاين واحد الانستيتيو واحد اخر في نيس، كاين واحد الانستيتيو واحد اخر في تولوز، في ليل. دوكو ملي غادي تبغيو تدفعوا في كومبوس فرانس فاش غتبغيو تعزلوا لا فورماسيون ديالكم راه دو توت فاصون vous allez voir هذيك لا فورماسيون dans quel établissement elle est dispensée. فوالا. و يعني الا شفتوا شي حاجه شي انستيتيو اوتر كو ليا و renseignez-vous bien. مي راه يعني باش نقولها لكم راه كاينين دي انستيتيو لي بوبليك اوتر كو ليا، يعني راه ما كاينش غير ليا، كاينه دوطخ انستيتيو بحال نيس سيرتو اللي متاكد منهم نيس ومونبوليي وليل وتولوز. هادو كاينين دي انستيتيو بوبليك يعني نقول لكم عندهم لا ميم امبورطونس كو ليا و حتى هما تقدروا تدفعوا فيهم وتقراو فيهم و مزيان كيقراو مزيان. غير اللي عنده اون بون نوتوريتي و اون بون ريبوتاسيون سي ليا سي لي زيا. فوالا ما سا نوبيش انكم تدفعوا لي زوطخ. الوغ فوالا نتمنى انني نكون جاوبت على لي كيسيون ديالكم. جو بونس هضرت على كلشي، هضرت على لو سيم، هضرت على البروسيدور دو سيليكسيون. دونك ديكو فوالا البروسيدور دو سيليكسيون في لي زيا كتكون ما ساهلاش اي كيشوفوا الدوسي ديالكم دون سا غلوباليتي. يعني كنجاوب بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي راه جبنا التي سي اف بهاد لا نوت هادي واش غنتقبلوا، واش لي نوت غير بوحدهم غادي يخليوني نتقبل. الوغ كنقول لكم انه كيشوفوا لو دوسي دون سا غلوباليتي. Ce n'est pas simplement les notes ou là juste le TCF ou là juste انكم عندكم un test d'anglais avec une bonne note انكم غادي يقبلوكم. نو راه تقدر تجيب C2 في TCF وتقدر تجيب je sais pas combien في TOEIC. après الا كنتي جايب دو موفيز نوت في لي ماتيير دو سبيسياليتي راه ما غاديش يقبلوك. او لا مثلا كنتي دوزتي ان انتروتيان في كومبوس فرانس ماشي هو هذاك، او لا مثلا كان عندك ان بروجي بروفيسيونيل انكويرون، يعني يكون عندك ان دوسيي مقاد وكل شيء ولكن تجي البروجي بروفيسيونيل وتخسر راه ما غاديش يقبلوك. يعني خص يكون الدوسيي بيان فيسلي اي بيان اورغانيزي باش يقبلوكم، يعني كيشوفوا الدوسيي كامل. فوالا دوكو هادشي اللي نقدر نقول لكم. سي vous avez des questions n'hésitez pas à me les poser. انا هاد الفيديو هذا غادي نحطها في يوتيوب بيان ايفيدامون وفي الجروب فيسبوك ديالي بروسيدور كومبوس فرانس 2020-2021 ان شاء الله. و voilà donc je vous souhaite une très belle fin de journée. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne. Et كيف قلت لكم الا عندكم دي كيسيون n'hésitez pas à me les poser سواء في lien description سواء description تحت سواء في en me contactant sur messenger يعني اون بريفي سي با ان بروبليم. فوالا دوكو كنتمنى تكون هاد الفيديو عجباتكم ونتمنى نكون جاوبت على بزاف ديال لي كيسيون ديالكم كونسيرنون لي زي ا و فوالا donc je vous souhaite une bonne journée et merci beaucoup pour votre attention.